بسم الله الرحمن الرحيم. أسود الخلافة تحذركم، والله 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 سوف نزلزل الأرض تحت أقدامكم، سوف نزرع الخوف في قلوبكم، ولن تنعموا بالأمن أيها العملاء. عشابس. انت ايش دخلك هنا؟ انا حجي. شو تحجبت صلوات حجبت؟ ايش فوتك اللي هنا؟ انا بتفوت مال امك. حجي تطلع جاي نلقي البيان. بيان مال ولاده؟ لا حجي. جاك وليد؟ بس. على الخير على الخير. سمي انت بيا مستشفى جاي طبيعي لا ولاده طبيعيه. حجي ما تعرفنا احنا التنظيم؟ مال غاز؟ منظم مال غاز عندي بالبيت عطلان شو صار؟ حجي احنا تنظيم الدولة. شنو هو تنظيم؟ ايه. لك قيلك يا تنظيم، درتب لحيتك اول مره تنظم دوله، منقلك. تمشي امشي حجي تمشي خلينا نلقي بيان. يا انت صار لك ساعه تبغج علي ما تبغج. على الناس. ايش صيح على العالم يشتغلوا عندك خلفك؟ شو يشتغل خلفك؟ شو يشتغل؟ حلاق حجي. لا مو خلفتك، شو تشتغل خلفتك؟ ام صالون. يا الحفافه. إيه. ابن الحفافه. امك حفافه. هسه انت شو تريد حجي؟ تمشي امشي. يعني امك شو جابتك تحديد لا حفر؟ حجي اسكت الخاطر الله خلينا نلقي البيان. انا منين دول وسخين؟ ذول الاخوه المجاهدين. اخوتك؟ ايه اخوتي. ذاك الوسخ منين؟ شيشاني. وهذا المعفن. شيشاني. وهذا الاجرب. هم شيشاني. وهذا ابو القمل. صار ملل بالموضوع حجي. دول اخوتك؟ ايه اخوتي. من امك؟ ايه من امي. ليه تكذب وينك حفافه بالشيشان؟ حجي اذا ما تسكت هسه اقيم عليك الحد وجلدك. لا على اليمن كلنا اخوان. خليهم اخوتك اخوتك وانا بخوال اتراك. تركيا. هذا التنظيم من كل دول العالم؟ ايه حجي. من كل الجنسيات؟ ايه. هذا التنظيم لو كيوليه ذولا. شنو حجي؟ لا قصدك كيوليه ايش فيهم فنانين يمينه. حجي تروح لو لا؟ الله ينصرك يا ابن الولاية. الله ينصرك يا ابن الخلافة. الله ينصرك يا ابن الحفافة. ها علي من؟ مو عليك على الحايط ملقلق.